في قرية صغيرة كان يعيش رجل مسن مع ابنه. وفي يوم من الأيام قرر أن يذهبا إلى المدينة ومعهما حمارهما. قال الأب: يا بني، اركب أنت على الحمار وسأمشي أنا على قدمي. فركب الابن الحمار ومشى الأب بجانبه. وفي الطريق مر بهما بعض الناس فضحكوا وقالوا: انظروا، الأب يمشي والابن يركب الحمار مرتاحا. شعر الأب بالخجل فأنزل الابن وركب هو على الحمار. ثم مر بهم أناس آخرون فقالوا: ما أظلم هذا الأب، يركب وحده ويدع ابنه يمشي على قدميه. فقال الأب لابنه: تعال يا بني، فلنركب معا. فركب الحمار معا ومضيا في طريقهما. فمر أناس آخرون وقالوا ساخرين: مساكين هذا الحمار، يركبه اثنان معا. فنزل الأب وابنه ومشيا على أقدامهما، والحمار يسير أمامهما بلا حمل. فضحك الناس مجددا وقالوا: يا للعجب، الحمار خال وهما يمشيان على أقدامهما. توقف الأب ووضع يده على كتف ابنه وقال بلطف: يا بني، الناس سيقولون كلاما في كل حال. لو حاولت أن ترضي الجميع فلن تكون سعيدا أبدا. افعل دائما ما هو صحيح وما يرضي الله. وهنا فهم الابن الدرس: لا تحاول أن ترضي الناس جميعا، بل افعل الصواب مهما قالوا. لمزيد من القصص والدعاء الجميلة اشتركوا في قناة مسلم كيدز وورلد تي في، واضغطوا على زر الإعجاب وشاركوا الفيديو مع أصدقائكم. شكرا لكم.